وبركاته. معكم زكريا من قناة المخترع الصغير. أصدقائي مرحبا وأهلا بكم في الجزء الثاني من كيفية صنع جيمبل احترافي. في الحلقة الماضية لقد تعرفنا على هذه القطعة والتي ليست إلا جيمبل كنترولر، ومن لم يشاهد هذه الحلقة سوف أترك لكم رابطها أسفل في الوصف. واليوم بإذن الله سوف نحاول أن نصنع جيمبل احترافي، فإن عجبتكم الفكرة وعجبكم الموضوع فتابعوا الحلقة. إذا لصنع جيمبل احترافي نحتاج إلى الأدوات التالية: كنترولر، سنسور، بطارية، وأيضا إلى قاطع. نحتاج إلى محركين من نوع بروشليس، سوف أزيل هذا الجزء العلوي. نحتاج إلى مقبض وقطعة حديدية تدخل في هذا المقبض. لقد قمت بثقب القطعة الحديدية هنا وهنا بواسطة المثقاب. نحتاج إلى هذه القطعة التي نجدها في مقبض السلفي. نحتاج إلى بكرة نجدها عند بائع لوازم الدراجات النارية. إلى 3 قطع خشبية، الأولى مستطيلة الشكل والأخريات مربعات الشكل، سوف نقوم بطلائه لتصبح بهذا الشكل. نحتاج إلى قطع بلاستيكية نقوم بتقطيعها بواسطة المنشار لكي تصبح بهذا الشكل. نحتاج إلى قطعة حديدية أسطوانية الشكل نقوم بتقطيعها هنا بواسطة المنشار لكي تصبح بهذا الشكل، ثم بعد ذلك نقوم بثقبها هنا في الوسط بواسطة المثقاب لتصبح بهذا الشكل. الآن نقوم بإدخال هذا البرغي هنا ونقوم بإغلاقه. نحتاج إلى مجموعة من البراغي. إذن أحبائي أول ما سنبدأ به هو أخذ البكرة وتعيين مكانها. بسم الله. بعد ذلك نأخذ القطعة الخشبية ونأخذ هذه القطعة ذات ال3 ثقوب ونقوم بوضعها في المنتصف، ثم
ثم بعد ذلك نقوم بثقبها. أحبائي سوف أقوم بتركيب المحرك الأول. للأسف هذا المحرك ثقيل بالنسبة لهذا المحرك الثاني، حبذا لو كانوا متشابهين ولهما نفس الوزن. بسم الله. الكاميرا أو الهاتف بواسطة هاتين
الجيمبل مع الجيمبل كنترولر كما فعلت في الجزء الأول ولن عودة. أحبائي بعد التلحيم لقد أصبح الجيمبل بهذا الشكل. محرك الرول هنا والذي يعني الدوران، محرك البيتش هنا والذي يعني الاتجاه، وهنا الجيمبل كنترولر، وهنا السنسور لقد وضعته هنا ليضبط الاتجاهات X Y وZ. قبل أن نقوم باستعمال الجيمبل يجب علينا أن نقوم بضبطه عبر الحاسوب. أتمنى أن يعجبكم الموضوع، في انتظار المزيد لا تبخلوا علينا بالاشتراك. إلى اللقاء.